استاذي فدوه لا تعوفني، والله برقبتي عالي. استاذي راح اموت. سجاد، اخذني المستشفى. راح اموت. حسن، تبقى يمي. صار استاذ، صار. استاذي، استاذ عباس انقطمت ايدي. كون بيه ولا بيك عباس. استاذي قلت شو تسوي هنا؟ اي لا، شو اسوي له؟ هو عامل ويشتغل عندي، ماذا شو تريد نعطيه ايد؟ امشي خل نروح نشوف ايده وين انقطعت. يا ولد، احنا شغلنا تفصيخ، وعباس من انقطعت ايده عباس بعد ما يفيدنا، لان احنا شغلنا تعب. استاذي، ترى عباس لما انقطعت ايده، انقطعت ايده بالعمل، انقطعت ايده بشرف، واتمنى عباس ما تبطل، لان عباس صاحب عائله. معقولكم؟ انتم مجرد عمال، اللي ما يعجبه يبطل. استاذي، ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء، وخل هاي حقارتك تفيدك واحنا مبطلين في مال الله.